النهاردة قررت أعمل حاجة مختلفة. خدت التليفون بتاعي وطلعت على واحد من أشهر المعالم اللي في مصر، برج القاهرة. وأنا ماشي ناحية البرج، أنا كنت طبعا هنا أهو، كنت لابس الطاقية والنضارة عشان الهوا. بصوا بقى يا جماعة، وأنا ماشي ناحية البرج كنت متحمس جدا. كل مرة بشوف من بعيد، بس عمري ما كنت متخيل إن التجربة من جوه هتبقى بالشكل ده. وهنا كنا خلاص قربنا نوصل عند البرج. كنت بصور لكم الشارع والنخل، وجنبينا في الناحية التانية نهر النيل، الأبراج بتاعة القاهرة. مكان جميل. دلوقتي هنعدي، وهنا كنا معديين الكوبري. أول لما بنعدي الكوبري ده بنوصل جزيرة الزمالك. هنا البرج كان هناك، وكنا ماشيين. وهنا شفت تمثال تقريبا اسمه أحمد ماهر باشا، مش عارف، بس هو كان شكله حلو. وده الشارع اسمه شارع البرج، اللي هو بيوديك عند البرج. وكان في شجر شكله جميل جدا. وهنا أول لما دخلت البرج كنت تحت دفعت التذكرة خلاص. وهنا كنت مستنيين الأسانسير تحت خالص. وأنا كنت بشوف نفسي شعر بايظ من الموتوسيكل. وديت التذكرة كل واحد ب100 جنيه. ودي كمان تذكرة الموقف. وهنا كنا طلعنا من الأسانسير وطالعين الحتة الصغيرة دي بتاعة السلم. وهنا أول لما طلعت برا كنت مندهش جدا والله. أول لما طلعت قدرت أصور على طول، أنا ما كنتش. وهنا النيل كان هناك أهو، النيل بقى والأبراج. وده برج وزارة الخارجية. وهنا العربيات أكنك راكب طيارة من فوق، والعماير بقى وكل الحتت دي. وهنا كنت بصور مصر كلها من فوق. كل ما ببص من حتة، وهنا البرج من فوق، كل ما ببص في حتة أشوف حاجة جديدة، أشوف حاجة أنا عارفها، مثلا الأهرامات، القلعة. وهنا أنا كنت بشوف شعري كان بايظ من الهوا بتاع الموتوسيكل. ورايا النيل اهو. وده عبد الرحمن ابن عمي، والقلعة هناك اهي. ومصر كلها تحس ان انت شايف مصر كلها من فوق. استنى دلوقتي هوريكم. هو كان هنا بيجرب الزوم، جايب العربيات. وهنا هيلتون رمسيس، اليوم فيه ب12,000. ودلوقتي هوريكم برضو الأهرامات، كنت شايفها من هنا. الأهرامات كانت هناك اهي، تحس ان هي طالعة من الصحراء كده، يعني حاجة جميلة. كنت بشوفها تاني. وهنا كنت بعمل حركة، والبرج ده كان شكله جميل برضو، قلت اصوره. اتفرجوا على النيل يا جماعة، انت عندكم نيل زي ده؟ وده برضو برج مش عارف اسمه ايه. هو كل برج من دول له اسم وفنادق دي. وهنا عملت الورقة الفرعونية دي مكتوب على اسمي واليوم اللي رحت فيه، وكايرو تاور، برج القاهرة. وجواه كلام برضو كان مكتوب، بس انا لسه مفتحتهاش. لو عايزين افتحها ابقى انزلها في فيديو من اللي هو الفيديوهات الصغيرة دي.
وهنا شفت المنظار ده، بس كان ليه تذكرة لوحده، انا كنت مش عارف ليه تذكرة لوحده بتعملها من تحت. كنت بحاول اجرب احط فيه التليفون. وهنا اول لما نزلنا الكافيه اللي تحت، هو تحت الدور على طول كافيه البرج. هنا من زاوية تانية كان مفيش حد قاعد اصلا، اجانب بس. وهنا كنا بنشوف هنجيب ايه، وجبت قهوة اسبريسو. هنا شوية صور كده صورتها. هي الجودة برضو مش احسن حاجة بس عادي. وهنا صورة دي ليا. وهنا احنا كنا ماشيين خلاص مستنيين الاسانسير، كنت بشوف كده تاني. وده السلم. وهنا اول لما نزلنا بقى شفنا الزحمة بقى بتاعت القاهرة. وبعد كده رحنا كرم الشام.